خروف شهيته وقفت، شفايفه مليانة قشور سميكة وبيصرخ أول ما يقرب من العلف. ناس تقول جدري وناس تقول قرح، لكن الحقيقة ده الجدري الجاذب القرف. يعني ايه الجدري الجاذب؟ الجدري الجاذب مرض فيروسي معدي بيصيب الخرفان والماعز، وسببه فيروس اسمه الأورف فيروس من عائلة البارابوكس فيروس. ليه اسمه كاذب؟ لأنه شكله يشبه الجدري الحقيقي، لكن فيروس مختلف تماما وخطورته مختلفة وطريقة التعامل معاه مختلفة. طبيعة الفيروس DNA مزدوج قوي جدا في البيئة، بيعيش في القشور الناشفة سنين، مقاوم للجفاف والمطهرات الضعيفة، والعدوى بتحصل من خدش بسيط أو تشقق للشفايف وبروز الأسنان في الحملان. جرح صغير بوابة للعدوى. أولا حواف الشفايف، زوايا الفم، أحيانا داخل الفم، الضرع والحلمات في الأمهات. مراحل تطور الإصابة: أول حاجة بيظهر كشكل حبيبات صغيرة بابيولز وبتتحول لفقاقيع، وبعد كده بثور صديدية بتنفجر وبتعمل قشور سميكة خشنة. القشور بتقع بعد من أسبوع ل4 أسابيع من غير ما تسبب ندبات. القشور دي أخطر حاجة لأنها مليانة فيروس حي. التأثير عليه ألم شديد في الفم، والخروف بيبطل أكل وبيخس، نموه بيقف. والإصابة شديدة بيحصل التهابات بكتيرية سنوية، تعفن في الفم، ولو في الأرجل بيحصل عرج ستروبري فوت روت. وتأثيره على الأمهات: النعجة المصابة بترضع حملان مصابة، يطلع لها إصابات على الحلمات. النتيجة بيبقى فيه ألم وامتناع عن الرضاعة والتهاب درع وأحيانا غرغرينة. أما خطورته على الإنسان: الأورف مرض مشترك، يعني بينقل للإنسان العدوى من لمس القشور أو الجروح، والإصابة في الإنسان غالبا في الإيد، مؤلمة، شكلها يخض، كتير بتتشال غلط أو تتعالج غلط. الجوانتي مهم جدا، أمان. التشخيص الصحيح والشكل الإكلينيكي مميز، لكن التأكيد بيكون من الPCR من القشور. علاج: مفيش علاج بيقتل الفيروس نفسه، لكن العلاج بيكون تنظيف القشور بحذر، مطهرات موضعية قوية، ومضادات حيوية فقط لو في عدوى سنوية، ومكافحة الذباب، ودعم مناعي وتغذية كويسة. المضاد الحيوي لوحده مش حل، التحصين هو الأهم. في لقاح حي بيتحط موضعي على خدش ويفضل عند عمر شهر، جرعة تنشيط بعد 2 ل3 شهور، والحيوان المحصن بيعمل قشور خفيفة، بعدها يكتسب مناعة قوية. لازم عزل المحصنين لحد ما القشور بتاعته تقع. في الجدري الكاذب مش مرض بسيط ومش قاتل غالبا، لكنه مرض خسائر صامتة، نقص وزن وتأخير نمو والتهابات سنوية وعدوى للإنسان. لو ما شفتش قشور على شفايف الخروف ما تستهنش، شخص صح